على انغام هاد الشتيوه هادي، الله يعطيها لنا قد النفع. كيف ما قالوا الامريكانيين، الا طلبتي الشتا خصك تعرف تتعامل مع الغيث. هاد القصة اللي غادي نسمعوا اليوم مهمة بزاف، والله الا مهمة بزاف. لا العيالات لا الرجال، ما نقدروش نخبيو. كل واحد فينا في العلاقة الحميمية ملي كتكون مع الزوجة ديالك ولا كتكوني مع الزوج ديالك، شحال من حاجة كتكون كدور لك في راسك، شحال من حاجة كتكوني باغاها، ولكن بحكم هذاك الطرف اللي انت عارفه يقدر يفهمها ويقدر ما يفهمهاش، كتخليها غير بينك وبين راسك وكتبقى تعاني في صمت، ولا الراجل حتى هو تيبقى يعاني في صمت. هما يقول لك ولا الراجل راه كيمشي يديرها في بلاصة اخرى، المراة اللي صعيب عندها القضية. وصافي، بلا ما نبقاو ندرقوا الشمس بالغربال، اليوم غنناقشوا واحد النقطة مهمة ديال القصة ديال هذا السيد هذا راه سميتو عبد العالي، ولد مدينة مكناس، زيادة وخلوق، ولكن حاليا هو في الرباط. غادي نحكيو القصة ديالو جميعا. بالنسبة للناس اللي عندها الرجال، كنهضر مع الرجال اللي كيحس براسو عنده شي نقص، كيحس براسو في ديك الوقيته اللي عزيزه علينا حنا كاملين، كيحس براسو ما كافيش، يا الوقت ما كيطولش عنده، ما كيفوتش دقيقة، يا ما كيبغي يزيد يكمل ما كيقدرش، يا داك الشيء عنده ما كافيش ناقص. المراة اللي كتحس براسها ناقصه، ما عندهاش الرغبة، باغا دير، ولكن ملي كتجي تحط في امر الواقع ما كتلقاش كيفاش دير، ما عليك الا تواصل معنا، الحل ديالك راه عندنا. كون واحد من هذوك الناس كاملين اللي حلوا هذه المشكلة هذه ديالهم. نخليك دابا مع هذه القصة هذه. يا رانك سيدي، انا سميتي عبد العالي. القصة ديالي غادا تبدا نهار مشيت انا وصاحبي، كنا غادي نلعبوا كره داك النهار، الدراري ديال الخدمة، ومشيت معاه حيت هو اللي عنده طوموبيل غيديني للقاعه فين حاجزينه فين غنلعبوا كره. من تما فاش مشيت معاه انايا غادا تقلب حياتي سفاله. لا غادي نتعرف على واحد السيدة غير بالصدفة. بعض المرات بزاف منا كيكون نشات علاقته مع واحد الانسان بشي مدابزه ولا بشي نقير ولا بشي صداع. اغلبية كي اللي غيسمعني دابا يقول والله العظيم، ولا غيشوف صاحبو غيكون جالس حدا صاحبو ولا جالس حداك صاحبتك، غتبقى تقول عقلتي راه داك النهار كنا دابزنا انا وياكم، من بعد ولينا صحابات. كتوقع هاد القضية هادي. المهم خوكم عبد العالي، زيادة وخلوق في مدينة مكناس. راكم عارفين جيت قريت في الجامعة ديال محمد الخامس في الرباط. ساليت مع الايام مع القراية، كنت واحد الانسان اللي مكيد وعندي غير خواتاتي بنات هما اللي مزوجات. كنت ساكن مع شي دراري، وهاد الدراري نيت اللي كنت ساكن معاهم هما ثلاثة، بقينا مع بعضياتنا تخدمنا في نفس الشركة في ذاك المجال اللي حنا اللي كنخدموا فيه. ومور ما خدمنا في الشركة انتقلنا لواحد الدار اللي كبيرة شي شوية في مدينة سلا، وسكننا مع بعضياتنا، ويعني بحال الخوت. واحد فيهم ما بقاش معنا، طلع للدار البيضاء. ما علينا، طلع داك السيد للدار البيضاء، وهذا نيت هو اللي كان طرا ليا مع هاد ال plan هادي. وسارت الايام وسير يدي ايام وجيبي ايام، حتى لواحد النهار دار كريدي وشرا واحد الدار في سلا، وقال لك انا لا والو سلا غادي نكريها غادي كذا. شوية ولا جا خدم في الرباط، خرج هو من ديك الخدمة وجا خدم معنا هنا في الرباط، انا والدري صاحبي الاخر بقينا خدامين في الرباط. حنا هاد الثلاثة هادو بيناتنا واحد ماشي غير صداقه، راه اخوه، غير قول ما خلقتناش كرش وحده. هذاك اللي كان بقى معايا انا في الاول، اكيد انكم دوختكم دابا، هذاك اللي كان بقى معايا في الاول هو اللي كانت عنده الطوموبيل، وكنا كنلعبوا دائما كره مع الدراري اللي خدامين، وكنا كنعيطوا لصاحبي اللي مشى لكازا ورجع للخدمة في الرباط وسكن حدانا في سلا، كنا كنمشيو عنده. ما رانا سيدي واحد النهار غادي نلعبوا كره، وهذاك الدري صاحبي اللي عنده الطوموبيل غادي نمشيو انا وياه عند الدري الاخر حتى هو لعب معنا. هادشي هذا قول مع شي 8 كنلعبوا حنا بالليل، ما كنكونوا خدامين، ماشي 8 د الليل. إيه رانا كسيدي غادي ندوزو عند السيد الاخر، غادي نهزو غنمشيو مجموعين في طوموبيله وحده، مقصرين ضاحكين ناشطين. عيط لنا قال لك صافي دوزو عندنا. وصلنا station، هو قال لك بلاتي انا هابط نهز التحزيمه ديالي وداكشي انا هابط. هو دابا فاش stationna الدري اللي مشيت معاه في الطوموبيل stationna en face للدار الدري اللي غيهبط. دابا الدار اللي فوق منا حنايا، انا واقف حليت الباب ديال الطوموبيل واقف تنتسنى غادي يهبط، ما بغيتش نبقى جالس في الطوموبيل. هبط حتى كيترش عليا الماء، الاخر بقى في الطوموبيل تنهضر معاه من جيت انا خرجت من الطوموبيل حيت مشينا اللي سايق وجلست حدا الباب ومجمع انا وياه بيد ما يهبط صاحبنا الاخر. بشاخ سطل ديال الماء وموسخ، فهمتي، يعني بحال داك الماء ديال التسياق، بشاخ من الفوق. بقيت كنغوت وهي كذا هادي، ويطل واحد الراجل وطل واحد المراة، وداك الراجل يعني محزم كيبان فيه. كانوا سيدي كيغسلوا شي زرابي لا غد ليه، كيغسلوا باش ينشروهم بالليل ويصبحوا الدور فيهم الشمس. بداو كيغوتوا وهي كتغوت كتقزقز واحد خيتي، مالنا شنو خوينا عليك كاع وما شناكش، انت اللي جاي متصلين حدا الباب وحنا راه رمينا. وما دابا جاو قال راه غتكون خاوية، مع وقيله قبل ما نجيو حنايا طلقه ما كاين حتى واحد، جاو يخوي السطل. بقيت انا كنعربط، هبط الراجل صافي سمح لنا سيدي. الراجل اللي زعما هو اللي خوا السطل، زعما فهمتي، تيهضر بالادب، سمح لنا سيدي وما ديروش من نقل الصواب عافاكم. وهي كتقزقز هذيك خيتي كتقليه وغزاله هكا كتحمق، ودايره هذيك درة الحياتي وهزه الكراطه وبغات تشيل عليا بالكراطه، كتقول لهم ما شنو عاجبو راسو سحب راسو هو ما عرفت شكون، مالنا راه ما شناش، هو اللي جاي جالس حدا الدار وكعرفتي كتكربط وكتهضر بواحد باينة فيها فهمتي عايشوريه. وبديت انا تنقول شوف بنت كتصاحبي كترطى، حنا رجال كنهضروا مع بعضياتنا، هي علاش كتقزقز وسير هي داك شو راسك كي مغوفل معنا كنت مربي الشعر، شو تسير بعدا داف داك الشعر اللي عندك وانت كتقول كبيتو عليا الماء. وبقات كتعيوج وانا ساكت كنهضر مع باها. صافي هبط صاحبي قال لك لاباس، وهو كيعرفنا بلي حنا جينا عند هذاك السيد. صافي نعلو الشيطان نعلو الشيطان، سمح لنا سيدي. ركبنا في الطوموبيل لقينا غاديين، بقيت انا غادي بداك الشيء موسخ فازق كلشي هو هذاك. اولا صافي ديك اللقطة ديال ان البنت عجباتني الصراحة، بداك واخا كتغوت وكذا هادي عجباتني هذيك الشوفه ديالها وديك الحركات ديالها عجبوني. سولت الدري صاحبي قال لي انا راه يلاه سكنت هنا، راه فهمتي راه ما عنديش معاهم شي علاقة ولا هادي، انا هذيك نادرا فين كنشوفها، من غير الا كانت كتسيق حدا الباب ولا كانت كتنشر في السطاح ولا، ولكن ما عمرني زعما شفتها هكا في الزنقة face. قلت لي صافي، قلت لي راه عجباتني هذيك السيدة اخي، قلت لها نبقى نجي عندك ديما. فعلا داكشي اللي وقع، دائما تنجي عنده تنسالي خديمه كندوز عنده، الا كان الاخر ما غيمشيش معايا كنجي عنده نريحو. بعض المرات تنقول لي صافي مابقاش تجي عندنا نتجمعوا، نوليو نتجمعوا عندك انت في الدار، صافي نريحو عندك انت اخي. بديت تنجي دائما، ها هي غتبان ها هي غتبان، نعطيها الوريقه ونعطيها النميره، ها هي غتبان ها هي غتبان ها هي غتبان. واحد النهار قلت لي واش نقدر نطلع السطح نطلع نشوف لا نتصادف معاه ولا كيسير اخويا دبر راسك. هو كساكن الفوق وهذيك الدار كلهم شاريين منهم هو. تنطلع للسطح تنطل والو، تنطلع للسطح تنطل والو، تقول واش بغى يبان ليها الاثار. كنجي كنبقى سامر تما نطل من الشرجم والو، ما كتخرج ما كتدرج غير الدار. واحد المرة جيت لعندو غادي نتصادف معاه في السطح، تنشير ايه كس كس ايه، تنشير عليها حتى شافت فيا، هزت الكراطه وبينات قلت لي ياك لاباس، تدير لي بيديها بحال هكا. قلت لها النمرة التليفون النمرة نصيفط لك النمرة نلوحها لك. قالت لي راه ما عندي كي ندير نهبط، راه ما عندي كي ندير نهبط، اللوحة لا بغات توصل. بقيت كنقلب في داك السطح ونلقى واحد الطارو ديال الصباغه، خشيت الورق خشيت النمرة وعمرتها بالحجر والكاغيط وكذا وكاليتها ونلوح عليها الطارو. لحت عليها الطارو بدات تتقلب، جبدات النميره، قالت لي صافي دابا نصوني عليك، خليت التليفون لتحت. هبطات صونات عليا ديك الساعة، قلت لها صافي طلعي للسطح ونهضروا انا وياك. انا في السطح هي في السطح، بدينا تنهضروا. قالت لي داك النهار جاي كتعربط علينا الماء مات الماء، مالك انت داخل لمكة، صافي غلطنا صافي اسمح لينا وكذا وكتضحك. هي من داك النوع اللي ضحوكي، ولكن راه بلديه بلديه. واش انت دابا دخلنا لك بالله هي الغلاي، حنا كنقولوا ليه الغلاي، كتقول ليه المقراج، كتقول ليه المقراج وغتفهم لك انت ال fantasme. واش تتسطيتي ولا مالك؟